عندك الخيول. عايله مش اللي بيلف بالسلطعون ده. اطلع تاني يا تشغلوش بالكم تشغلوش بالكم. عارف لو عندي خط ايه ده اصلا؟ ايه ده اصلا؟ سبحان الله. طلعت اوبن ده رحنا اصلا عندنا ناس. عم اصبر اجيب الخال بتاع ده مش عارف اضرب بيه يا عم. ده واحد بس. خدها سيد سيد خدها سيد ادي اللي جات سيد مش ام خط يا عم. سيد اطلع انت من على السلم زولهم انا ومظبط النتيجه كده كده انت معاك دي بي اس مظبط. يلا بينا اطلع من على السلم يا سيد. فضل واحد فضل واحد عايش واحد طلع واحد طلع قبل اللعيبة سيدة تعال بس هو الشجرة جنب الشجرة قصدي عدى مشي بالجامعة مش عشان فترة دمه طلقة هجيب الكلات دي يابا يلا نقف هنا بقى واحد على واحد ورا اركب كده انزل واحد عندنا اهو في البيوت في البيوت في البيوت ده ايه انزل فوق بس تاني رش مفيش اي حاجه واحد بركب رش طلع لعيب عشقها له بقى
الله يلا يا رب يلا طب يا ابني شوف اللي انت عايز اعمل شوف اللي انت عايز طب سيبني يا ابني اضبلهم يا ابني حمام سباحة اهو يلا يلا يا روش ايه ده شوية يا روش ايه ده يا روش ايه ده يا روش يا دين امي